معكم فوز الصباح، مديرة ورئيسة تحرير خليجس، وهي منصة تبرز وتخدم جميع العاملين في القطاعات الثقافية والإبداعية في الكويت وجميع دول الخليج العربي. وأيضاً صاحبة شركة كراود كريتيف هاوس، وهي شركة مختصة في الخدمات والاستشارات في الاقتصاد الإبداعي. وأتمنى أن الله يقدرني أقدم جزء بسيط من اللي حصلته من خواتي في قطاع العمل خلال السنوات الماضية اللي فاتت، يعني سواء كانت نصيحة أو فرصة عمل أو أي نوع من الدعم المعنوي، كل شيء له أثر، وأتمنى أني أقدر أقدم هالشيء لجميع النساء. الإبداع عندك كان من البداية ولا بعدين اكتشفتي إن عندك هالجانب الكرياتيف؟ الجانب الإبداعي من صغر، يعني لو تسأليني من متى ما أدري. أحب أقرأ، أعزف آلات موسيقية، تبين رسم أرسم، تبين تمثيل مثلت، حتى بالثانوي جربت كل شيء. ولأن أحب أجرب وأشوف، وفيني شغف وفيني فضول، هل أقدر تحدي؟ يعني ما نقول لك أنا عاد توب الحين لما أمثل وأغني، لا، بس إنه يعني أجرب نفسي، وفي متعة، يعني أشتغل مع الفريق ونبدع شيء يعني. فهي التجربة الأساسية بالنسبة لي، وهو الإبداع بحد ذاته تجربة عملية يعني من إلى. فبعد ما تخرجت كنت أبي أنمي هالشيء، يعني من صغر وأنا أحب هالتجربة الإبداعية، فوين أقدر يعني أوظف هالشيء؟ فالحمد لله لقيته في عملي. أنا ليش أسألك هالسؤال؟ أحس عشان تكونين مبدعة وتجربين أشياء جديدة لازم يكون عندك ثقة بنفسك، لأنك أنت تحتاجين الإبداع جزء منها هو الإكسبريشن. عشان تكونين جريئة أنك تعبرين عن اللي أنت حاسة فيه لازم عندك ثقة بنفسك. لازم ثقة، ولكن الثقة مو كافية. يعني الواحد ممكن يكون واثق من نفسه، بس إنه هم يكون واثق بالعملية أيضاً. يعني يمكن الواحد يجرب مرة ويفشل، بعدين يقول لا خلاص ما أبي أجرب، ما عجبني، ما عجب الناس. لا، الثقة لازم يكون شيء متكرر يومياً، وهم بالعملية نفسها. يمكن أول مرة تجربين شيء تفشلين، بس تحاولين كذا مرة وكذا مرة، وهني التطور يبدي. فالثقة هي مهمة، ولكن يعني هي بداية المشوار. أنت في المثال اللي نستخدمه مثلاً في بدايتك أنت المهنية، أنت بلشتي في مجال الإبداع. أنا أذكر كان في عندك الويب سايت خليجسك اللي كان يمكن حتى مرة ذكرتي إن الأهل قالوا إيش قاعد تسوين؟ يعني ليش دخلي في مجال اللي المعتاد وسوي هذا on the side كهواية مو كشيء أساسي. أي. لكن أعتقد كنتي لازم تحتاجين تكوني واثقة من اللي أنت قاعد تسوينه على أساس تقولي لا أنا هذا اللي بسويه. أكيد 1000%. يعني يوم بديت أذكر كنت توني متخرجة من جامعة، وأساساً يعني كان المشروع شنو نبي نسوي ويب سايت. ودائماً أقول حق الناس إذا تقدرون تتخيلون، هذا كان قبل إنستغرام، قبل تويتر، يعني اللهم بس كان في فيسبوك. وإحنا يعني سوينا خليجسك عشان نعرف إيش قاعد يصير بالخليج، بالكويت وبالخليج، من ناحية مشاريع إبداعية، فنانين من الفنانين اللي موجودين، إيش قاعد يصير في المشهد الثقافي والإبداعي. فيوم يعني دشنا الموقع، الكل قاعد يقول هذه هواية، هذه مو شركة، هذه يعني شنو المستقبل؟ إيه أوكي استانسوا، يعني كنا شيء شهر شهرين وبعدين راح نمل. هو للأمانة اليوم بدينا ما حسينا إنه ممكن المشروع يتحول إلى شركة، أمانة، لأن كنا في بيئة يعني ما كانت تشجع الإبداع، وما كان في يعني الإعلام والاستثمار في الإعلام وكل هذا، لا أبداً ما كان الوضع. فيوم أسسنا خليجسك كمؤسسة النشر والتوزيع، هم قلت إنه ممكن هالخطوة شوي تخلي الناس تستوعب اللي حوالي إن هذه شركة ولها مستقبل، ويلا جربوا نفسكم وشوفوا. لا، كان العكس. لا يعني ترى
إيش قاعد تسوون ويعني مجلة وكذا فقاعد أقول لهم يعني خلونا نجرب، يعني إحنا بيننا وبين نفسنا نشوف إيش اللي مطلوب بالسوق وشو اللي ممكن نسويه. وهي تجربة، العملية الإبداعية تجربة وتتطلب الكثير من الشجاعة، فكل مبدع شجاع. يعني هالشيء ما أدري، يمكن الناس ما يحسون هالشيء، بس المبدع شجاع لأنه ما يدري، ما يعلم الغيب، ما يدري هالشيء راح ينجح ولا لا. فيوم أسسنا الشركة والحمد لله، يعني ما أقول إيش كان سهل، أبداً ما كان سهل، لأن دشينا مجال الإعلام وإحنا يعني الفريق ما عنده خبرة إعلامية، وخاصة إنه أونلاين ومو بس بالكويت وبالخليج، وقاعد نجيب طاقم يعني فريق من الكتاب ومصورين من كل الدول. فشنو البزنس بلان؟ شنو ممكن نسوي؟ فهذا كان نوع من التحدي، طبعاً في خوف وفي رهبة، بس التحدي يوم يعني سنة بسنة شفنا تطور. وطبعاً خلال هالسنين اضطرينا إن شوي نتحلى بالمرونة، لأن ما ندري طبعاً السوق عرض وطلب. الحمد لله لقينا نفسنا في مكان إن نكون ماخذين الريادة من ناحية المشهد الثقافي والإبداعي. واليوم عندنا شركة خليجسك اللي هي تنتج محتوى، وهم أيضاً كراود كرياتيف اللي هي تقدم استشارات وحلول للشركات والجهات الحكومية وإلى آخره. فلو تسأليني فوز، تدرين إن هالشي بيصير يوم أول ما بلشت خليجسك؟ مش مستحيل، مستحيل. فالحمد لله هو الإيمان، طبعاً الثقة بالنفس، وهم يعني إنش ما تسمعين للي حواليك. طبعاً في اللي يشجعك، ولكن في أكثر وأكثر من الناس اللي يحبطون. فالحمد لله هو أهم شيء إنك أوكي تسمعين، ما تكونين شوي إن تحسين إن شوي دينايل، يعني لا، تسمعين وتقبلين، مو مشكلة، مشكورين على الملاحظة على التعليق، لكن تستمرين. واليوم خليجسك منصة إبداعية فازت بجوائز للي قاعد تقدمه، فبرافو على كل اللي سويته. بس أنا أحس، هذا إحساسي، أن بالبيئة الإبداعية المرأة يمكن عليها عبء إضافي، لأن يعني ممكن تكون منتقدة أكثر، وبعدين هي ما عندها الثقة أنها تطلع تقول أنا هذا إبداعي، من غير ما تكون يمكن شوي أجريسيف عشان تثبت أن أنا هذا فكري وإتس أوكي أني أنا أفكر بهالأسلوب. طبعاً ما أقدر يعني أشرح لك الصعوبات يعني اللي واجهناها، خاصة كونه يعني فريق نساء، وهم يعني أغلب الناس اللي نشتغل معاهم نساء، سواء كانوا في الكويت أو في الخليج. يمكن طبيعة العمل تتطلب يعني أتوقع يمكن العمل يتطلب أو يجذب النساء أكثر، كونه في الإعلام وكونه الكتابة والتصوير والأشياء الإبداعية. ولكن كأصحاب عمل، يعني مديرة أروح الاجتماع يقولون لي مثلاً هل في شريك معك؟ نقدر نتعامل مع الشريك؟ ما يبون يتعاملون معي، ما يبون يقعدون معي. فواجهت هالشيء. واجهت أيضاً يوم أمر أي معاملة حكومية أقعد مع المديرة وشيء عندي شيء أروح عن الوزارات عادي، ما عندي مشكلة، أبي أعرف، يعني هذه تجربة لازم أتعلم واستفيد منها. إن شاء الله حادك، ما تبي تقعدين بالبيت، إيش قاعد تعبين عمرك؟ مو مرة مو مرتين، تعودت على هالشيء. ففعلاً يعني الواحد يعني خاصة المرأة في هذا المجال الإبداعي، للمجتمع اللي للحين يشوفه هواية يعني ومو مهنة، هذا يصعب علينا. يعني خلال 10 سنوات يعني الحمد لله شوي في وعي من ناحية توجه الحكومة، من ناحية توجه الشركات الخاصة، إن شافوا إن المجال الإبداعي له مردود، له أثر اقتصادي. وأنا ما يهمني بس الأثر الاقتصادي، يعني الأثر الاجتماعي أهم وأهم. فالحمد لله التحديات موجودة، بس ما أتوقع كثر أول. مهم، أو خلينا نقول بالمجال الإبداعي مو أهم
الشغل أكثر من المردود؟ هو طبعاً أي أحد يدش المجال الإبداعي يعني أقدر أقول لك إياها، يمكن مو نيته أنه يصير مليونير، لا، هو العمل هو أهم، يعني هو الغاية، هو الهدف. الحين إحنا يعني خلينا نقول في بيئة شوي ما تقدر العمل الإبداعي، وممكن يكون في مثل ما قلنا قبل تحديات إنه يشوفونه هو مو شيء أساسي، هو شيء ثانوي. لكن شوي شوي قاعد نشوف هالأمور قاعد تطلع بزيادة، ومثل ما قلت إحنا قاعد نشوف يمكن أغلب الانيشيتيفز اللي قاعد تصير إبداعية هي فعلياً يعني نسائية، هم اللي قاعد يبلشون هالشيء. شنو اللي تغير؟ أتوقع هو الحمد لله إن في مبادرات اللي خذوا الخطوة، أسسوا شركات إبداعية، سواء في الإعلام، في التسويق، بالتصميم، في الموسيقى، يعني سواء شباب أو شابات. فهذا الرقم الهائل شوي عزز البيئة الإبداعية، خلى الناس شوي تفهم تستوعب إن ترى عندنا مواهب، عندنا ناس يعني يبون يسخرون طاقتهم ووقتهم على أساس إن هذا الإبداع أو هذا العمل يكون مهنة لهم وله مردود مادي يعني. فالصورة قاعد تغير، فهذا قاعد يساعد الشباب إنه أوكي يقنعون الناس ويستلمون شغل ومشاريع، والحمد لله يعني ناس مجربين وعندهم اللي يعني الأعمال اللي ترفع الراس. فالحمد لله هو بس يعني أقدر أقول الوسط الإبداعي كان ناطر فرصة، والحمد لله الحين بعد الفرص الكثيرة قدر إنه ينجز ويثبت نفسه. أنت الحين في لجنة تحكيم مع وزارة الشباب، على أساس الشباب المبدعين بالكويت لهم جائزة ويقولون يقدمون يعني اختراعاتهم أو حتى إبداعاتهم. تكلمين عن هالإكسبيرينس. هي الجائزة جائزة تميز والإبداع الشبابي، تحت رعاية صاحب السمو أمير البلاد وتحت إشراف وتنظيم وزارة الشباب. الحمد لله تم اختياري لأكون من في اللجنة العليا، وكانت يعني تجربة جداً ممتعة الصراحة، لأن شفت كم هائل من الشباب والشابات اللي قدموا تقريباً فوق 330 40. تم يعني اختيار 120 على أساس يتأهلون ونقابلهم، وكانت اللجنة مسؤولة أن تقعد مع هالمتقدمين من الشباب والشابات ونعطيهم تقييم. وأنا شخصياً قعدت يعني يمكن قابلت 60، وكنا يعني يوم ورا يوم، فكان شيء يعني شو أقول لك، ما نلحق على طول، أحد يطلع أحد يدش. فكانت تجربة حية لي إني أشوف الفرق بين الشباب والشابات من ناحية التقديم، من ناحية التواصل، من ناحية عرض مشاريعهم وإنجازاتهم. طبعاً اللي تأهلوا هم كل اللي قدموا ما شاء الله يعني من نخبة الشباب، وعندهم مشاريع وإنجازات يعني ترفع الرأس وتثلج الصدر. يوم بدينا المقابلات يعني كان فرق شاسع بين الشباب والشابات. طبعاً في استثناءات، لكن الأغلبية مثلاً الشاب يدش وواثق من نفسه ومرتاح وكنا بينه هلا وعادي يعني، ولما يقدم ويعرض مشروعه صوته واضح وعالي ويتمشى، يعني كنا في غرفة اجتماعات. وكان وقت محدود، فساعات ياخذ وقته الكامل وساعات بعد يزيد الوقت. وبالعكس يعني هذا كان ممتاز، لأن إحنا عندنا معيار الشخصية اللي هو كان 30% من التوتل يعني. فلما أشوف شابات يجون يقدمون، طبعاً مو كلهم، الأغلبية يدشون كل هدوء سكوت، يقعدون أو يوقفون بنفس المكان، ما يتحركون، الصوت واطي. ولما يقدمون يعني
بأقل مدة ممكن، بأقل معلومات. ويعني لما يسألون مثلا عندي وقت أقدر أكمل، أقدر أعرض، يعني حسسوني إن يعني الإحساس إن هم ما يستحقون إن يكونون في هذا المكان. وكنت أسألهم إنه يعني خلال اللقاء زين كلميني عن كذا، كلميني عن كذا، شرحي لي كذا. كنت أحاول لأن فعلاً الإنجازات والمبادرات أو المشاريع اللي يقدمونها عظيمة، ولكن ينقصهم التواصل أو العرض الكافي الوافي والثقة في النفس. ففعلاً يعني يوم ورا يوم ورا يوم شفت هالشيء قدامي، مو لازم أحد يشرح لي أو أقرأ، لا، شفته قدامي. ففعلاً يعني إذا المرأة ما تحس إن هي المفروض تكون في المكان، أو عندها الثقة في النفس إن أنا أستحق أكون في هذا المكان، في هذه الوظيفة، هذه الفرصة، فصعب إن تقنع اللي قدامها أو تخلي الواحد اللي قدامها يثق فيها. ففعلاً يعني هذه يعني كانت، ما أدري أقول لك، شيء ما توقعته، ولكن أحس إن في مسؤولية علينا، على المجتمع، على الشركات، على الهيئات، على الجهة الحكومية، أن تنظر لهالجانب، أن المرأة تحتاج الفرصة، لازم تتمرس. ما راح تحس بهالشيء إلا لما تنزل تخوض الميدان على قولتهم، تجرب نفسها على أساس تقدر تزيد الثقة بنفسها. هل ممكن أن دراستك بكينغز كوليدج هي عطتك هم تولز، أدوات إنك تطورين من نفسك؟ أكيد يعني كانت تجربة جداً ممتعة، لأن لأول مرة في حياتي أكون من الأقلية. الكلاس اللي أنا كنت فيه يمكن كنا 120، 60 منهم كانوا من الصين، الباقي كانوا من شتى أنحاء العالم، وأنا يمكن كنت الخليجية الوحيدة. فكانوا يشوفوني كائن غريب، شايفها عندنا وليش قاعد تدرس هالشيء، وكانوا يحطون علينا اللي كانوا يعني إنجليز، كانوا يحطون علينا. فمثلاً أنا كانت وياي بإحدى المشاريع واحدة من الصين الله يذكرها بالخير، وكل ما قدمنا يسألوننا أسئلة، يعني إحنا فاهمين الدرس ومحضرين له وكل شيء، فيا دورنا أن نقدم. الإنجليز ما شاء الله عليهم يسألوننا أسئلة يعني مو بس تفصيلية، يوم عن يوم، يعني قاعد نقول إيش فيهم علينا، ليش كذي يعني، لأن إحنا أقلية أو شيء، ولا ليش ما إحنا عارفين. واللي زميلتي كان يضيق خلقها وتكتئب، أقول لها معلش الأسبوع الجاي راح نقدم، راح نحضر أكثر وراح نقدم. وفعلاً أسبوع عن أسبوع حسوا إنه يحليلهم قاعد يرددون، لأن هم عندهم طبيعي المرادد، ويسألون ويتناقشون وبحدة وعادي يعني عندهم. إحنا لا، يعني كان شيء غريب بالنسبة لنا. فيوم من الأيام قلت لها معلش إحنا محضرين على أي سؤال راح نرد عليهم، وخلنا نشوف شو يقولون. وفعلاً قدمنا، حتى هم انبهروا، كل سؤال عندنا جواب. ما توقعوا. بعدين إحنا ردينا، إحنا قلنا نسألهم، فهم انصدموا. ففعلاً هذه كانت تجربة جداً جداً مهمة، لأن أنا طلعت من منطقة الأمان إلى بيئة جديدة، يعني وحسيت بإحساس الأقلية. صدق كانوا يعني التعامل كان غير، حتى التحديات كانت أكثر. يعني كنت لازم إن أثبت نفسي، ما كنت متعودة. أنا هني في الكويت عادي وربعي والجامعة وكل شيء، اليوم هناك لا، من أنتي لازم تثبتين نفسك. ففعلاً يعني هذه التجربة كانت يمكن من أهم التجارب اللي مريت فيها. بعد الإنجازات، مو إنجاز، أنا أدري أن أنجزتي وايد أشياء، أبي أعرف شنو أهم إنجاز بالنسبة لك، اللي أنت عزيز عليك هذا الإنجاز.
أهم إنجاز يعني طبعاً تأسيس خليج ديسك. يعني قلت لك ما أتوقع بيوم من الأيام، يعني حتى لو إذا بحلم وأشوف وأقول فوز أنت وين تبين توصلين، إنه ممكن أقول لك إنه من خلال خليج ديسك قدرت أوصل هالشيء. لا، ما كان بالحسبان أبداً. والحمد لله يعني خليج ديسك طورت من نفسي يعني شخصياً ومهنياً، وزادت الثقة، والحين يعني الحمد لله أواجه التحديات بكل أريحية وسهولة، وماكو شيء صعب وعادي، وأخذ كل يوم بيومه. يعني تجربة خليج ديسك يمكن من أهم الإنجازات. وطبعاً يعني الإنجاز اللي عزيز على قلبي جائزة ريادة الأعمال من بريتش كونسل، المجلس الثقافي البريطاني. يعني كان بالنسبة لي يوم شفت الإعلان إن كل اللي تخرجوا مثلاً من جامعات في بريطانيا ممكن يقدمون في 3 مجالات، وأحد قال لي قدمي على ريادة الأعمال. فأنا طبعاً لا يمكن في أحسن مني، ليش أقدم؟ وفعلاً أنا دشيت في يعني هالعملية اللي ما كنت حاسة بالثقة، وكنت أبي أحد يعطيني الدافع إنه لا قدمي. عقب مدة كان أقول أوكي أقدم، مو خسرانة شيء، فزت ما فزت عادي، ما فيها شيء. ويعني طبعاً التقديم كان صعب، وأكتب ولازم أشرح وتعرفي يعني هو ما شاء الله يحبون التفاصيل. فقدمت وكلش ما كنت متوقعة، والحمد لله يعني بلغوني وبشروني، وجداً جداً يعني هالجائزة أثبتت لي ترى إنجازك يعني وصلت لهالمرحلة، فالحمد لله. السكيلز اللي تكون للإدارة ضرورية. لازم في أعتقد ما شفت أنا يمكن بالكويت ما شفت كورسز إدارة بالإبداع مثل ما قلتي، لأن ما يتفرغ حق الارت أو خلينا نقول الفوتوغرافي، وهذا أو يتفرغ لهالشيء ما يعرف يدير كسكيدجولينج كفاينانسينج حتى أوكي إيش كثر لازم يتشارج. هذه من أصعب الأشياء اللي صح. يعني هم كذا شخص يسألنا أن أنا مو قاعد أقدم برودكت، قاعد أقدم سيرفيس، ساعتي كم؟ ما حد يعرف يسويها. صح. ففي برامج تدريبية الحين خاصة من المجلس البريطاني الثقافي قاعد يقدمون هالبرامج ليطورون المواهب، خاصة اللي يشتغلون في الصناعات الإبداعية. أوكي عندك الموهبة، ولكن شلون ممكن تسوي بزنس موديل؟ شلون تحدد التسعير؟ وشلون تسوي خطة تسويق؟ ففي برامج موجودة يعني حالياً في الكويت الحمد لله، وفي خطط لتقديم هالبرامج، ولكن على مسألة الوقت أو تحددين يعني مثلاً سعر الوقت هذا، يعني كل واحد مثل ما قلتي ومزاجه. ولكن إحنا ينقصنا تنقصنا المعلومات، وهذا طبعاً شيء أساسي. يعني المبدع يعني شنو الخدمات اللي يقدمها، شلون قاعد يسعر، شلون قاعد يوصل للعميل، شلون هو يسوق عن نفسه وعن شغله. فما عندنا هالمعلومات. فطبعاً أكيد أنا معاك، يعني إحنا المواهب موجودة، ولكن لازم الجانب الإداري أو الاحترافي يتطور أكثر. وهم أعتقد يعني في عتب على المبدعين لشرح أسباب ليش أنت السيرفيس اللي تقدمه بهالسعر. يعني شيء جداً سهل، اللي يبي كاسر إيش دعوة بتدفعني هالكثر. الكرياتيف بروسس إحنا الحين شوفه يمكن أسهل إنه أقدر أسوي on يوتيوب، أطلع لي فيديو ويراويني شلون أسوي، أنا أقدر أسوي. لكن يعني اللي يفهم يعرف إن هي مو مسألة التكنيكاليتيز، هي مسألة الكرياتيف أوتبوت اللي قاعد يطلع، لكن ما حد يشرح هالشيء. أنا كلفتك جيزة، ليش يكلفك كذي؟ فلازم هم الكونسومر أو الكلاينت
يعرف إنه أوكي فعلاً إذا بيسوي فيديو راح ياخذ منه هالكثر وقت، راح ياخذ منه هالأجهزة، الجهاز مو رخيص. الأررز اللي موجودة هم لازم يحط لها المارجنز هذه. on both sides أعتقد لازم يكون في more education. أكيد أكيد. وهذه يعني من إن شاء الله الخطة الاستراتيجية للاقتصاد الإبداعي الوعي. يعني الناس اللي قاعد يشتغلون في يعني الجهات وهالصناعات الإبداعية، يعني غير إنهم قاعد يجازفون وتحديات كثيرة بالنسبة لهم، فلازم إن المجتمع يكون متفهم ويعرف آلية العمل في هالشركات وهالجهات، على أساس يقدر يقدر ويفهم إذا كان السعر مثلاً السعر يكون يعني بالنسبة لهم عالي، بعد ما يشوفون والله لا ترى في وقت وفي جهد وفي معدات وفي يعني هو العملية الإبداعية بروحها يبيلها يعني وقت ويبيلها جهد بحد ذاته. الفكرة إنش بس تقعدين وتطلعين بمثلاً كونسبت أو شيء ياخذ وقت. الواحد يقول أنا أقدر ما يبيلها إيش دعوة، عادي سمعناها وايد. ولكن مثل ما قلتي لازم يكون في وعي في المجتمع، وخاصة أنا أؤمن إنه من خلال التعليم. إذا دخلنا الصناعات الإبداعية في المناهج، واحد ممكن يعرف يشوف أبي أصير منتج شلون، أبي أصير مصممة، أبي أصير معماري، أبي أشتغل يعني في هذه الصناعات، شلون ممكن الواحد يوظف هالموهبة إلى يعني بزنس أو كعمل. والله الحمد لله إحنا هالسنة مدرسة عيالي I was very happy middle school دخلوا الديزاين كلاسز، وطلبوا منا إنه راح يصير في ديزاين اللي يعلمونهم الأساسيات جرافيك ديزاين والأشياء اللي كذي. فصار في أوكي توجه صح، هذا سوق عمل كامل يعني. فزين قاموا يدخلونا بالمدرسة، بس عاد الحكومة ما أدري متى they'll catch on. لا إن شاء الله كل شيء متوفر يعني، وخاصة عندنا أمثلة حية يعني. هني في الكويت ما شاء الله في شباب وشابات أثبتوا نفسهم في كل المجالات، أثبتوا نفسهم في الكويت وفي العالم. فإحنا ممكن إن شاء الله ندخل المناهج، بس عندنا مناهج عملية، عرفتي، في أمثلة عملية وحقيقية. فكافي إن الواحد يسلط الضوء عليهم ويبين للمجتمع يعني، وخاصة إن الشباب ترى هذا الشخص بدأ كذي ودرس كذي وتخرج واشتغل، على أساس هم يقدرون يحطون نفسهم في نفس المكان. اليوم شو تقولين حق أي شابة تبي تدخل في مجال إبداعي لكن متخوفة؟ أوكي والله عندي وايد هذه يبي لها حلقة بروحها. بس من ناحية المجال الإبداعي، طبعاً المجال الإبداعي يتطلب شجاعة والثقة في النفس، وإنك ما تسمعين للي يحاول يحطك، يحاول يقولك أنا ما في مستقبل. بالعكس، خاصة الحين في هذا الزمن المواهب اللي قاعدة أشوفهم ينجزون ويطلعون من تطور اللي تطور هم الشباب، سواء من التصميم، التصوير، الكتابة، يعني اللي تبينه. فأنصح كل أحد حاب يدش هالمجال، طور من نفسك مهنياً، طور من نفسك احترافياً. الموهبة مو كفاية، لازم تعرف شلون التعامل مع الناس، مع المجتمع، مع العميل، لأن عادي إن موهبتك يمكن 20% من المسألة، 80% من المسألة هي الاحترافية. شلون تقدم شغلك، شلون تتواصل، هل إذا وعدت توفي، هل إذا صارت مشكلة تعرف تواجه المشاكل وتقدم حلول. فهذه أهم الأشياء. وطبعاً يعني الشيء المهم والأهم إن هذا طريق طويل. لا تتوقع إن أول ما تبدي من أول سنة إنه خلاص راح توصل، لا، لازم بالك يكون طويل وبالك يكون طويل، واستمتعوا بالرحلة
مشكورة فوز على كل شيء قاعد تقدمينه للمبدعين كلهم، وأتمنى من لك يعني المزيد والمزيد من الجوائز والإنجازات، لكن الأهم اللي قاعد تقدمينه حق الكويت. شكرا لك. مشكورة ويعطيكم العافية على البرنامج الجميل.